قالت لك خديرو، قال لك رواحي. كيفاش نروح عند خديرو في اسبانيا؟ لا لا حبيبتي، انا ديك النهار كنت غير نتمسخر معاه وعلى بالو بلي راني نتمسخر. لا ما نروح عند خديرو، من الناس يديروني قصة بلا قصايص. لا حبيبتي، يعني مع كل احتراماتي ليه كيعرضني وكبر بيا ميرسي، بصح لا حبيبتي ما انا راني غير هنايا في هذه الخربه وفي النرويج، غير الثلج وربي وماهوش طالقيني الناس. ما بالو كي نرفد قشيشه ونروح عند خديرو. بنيتي انا لبست حجاب، الدنيا قامت ما قعدتها، كي باغيتني نرفد قشي ونروح عند قديرو ونفوت عندها week-end. راكي في عقلك؟ لا الواحد شوية زعاقه زعاقه، ووقت الصح وقت الصح. لا حبيبتي، يعني شكرا للي عرضني وكبر بيا، بصح كي توصل للصح ما نديرهاش. لا بغيت نروح نخرج نفاجي نكري لوتيل ونروح.